اوطى شيء اللي هو الحذاء. فافضل شيء انك تحطي هدول الناس وترامب على احذيه الشعب الفلسطيني، فعلى الشعب الامريكي ان يسقطوا، لانه معيب لهم، معيب حقيقه. ترامب معيب للشعب الامريكي. انا لي اصدقاء في الشعب الامريكي، في ناس خيرين وطيبين، ما اعتقد انه يقبلوا انه يتصرف رئيس بيمثل الولايات المتحده بهذه الطريقه. على الشعب الامريكي ان يسقط هذا المعيب. فلما يشوف مثلا هيك يعني انه سوري بس مثلا يعني وعد بالفور وهذا على الكندرة، يعني اشي يعني غني عن التعبير. يعني واضح لما اشوف انه انا لابسة هذا وعد بالفور ترامب بيجري. بين بلفور وترامب اكيد في شبه غريب. هذاك بيعطي ارض فلسطين كله باسم الحكومه البريطانيه، وهذا بيعطي يعني من شيء مقدس للمسلمين للعرب بالذات الفلسطينيه، القدس لاسرائيل.